اوكي سلام ما جاب نزحت زي ابو سبي زحتا يوتيوبرات كندا يوم زقتو اب يوتيوب كندا يوم زخفلو تبل حتى كل سبي زحتا ناتي لو ما عاد خنقركم سيريسلي موبايل زلكم ناي موبايلكم كالكوليتر قرب عدالو يخو كلها تنسرح نزحتو زي اطرح يكون لو ما عادتي شدو شقدس عتاتكم ملسيه مسناتي اتاو تاسري تفلطكم ولا حنتي بلني صبغي قداميتي اب يوتيوب انا بوغاني كصعد مش جمركو ገንዘብ ክፍል ክንደይ ግዜ ወሲድልይ ከካፍለኩም ከምኻ ዩቲዩብ ማዓሲ ክፍለኒ ጀሚሩ እንታይ መሰማላኩ ክፍለኒ ጀሚሩ እጂ ገለገለ ርስታት ጽቡቅ ትኽፈለሎም ኢኻ ገለገለ ርስታት ከዓ ውሕድ ኢኻ ትኽፈለሎም ስለምንታይ እንታይ ዓይነት ርስታት እዩ ጽቡቅ ክፍሊ ዝኽፈሎም እንታይ ዓይነት ርስታት ኢኻ ውሕድ ክፍሊት ዘለዎም ትብልውና ገዳሽ ታርእስቲያ ኣታዊኻ ክጎድል ወይ ከዓ ክውስኽ ዝገብሮ ረቕሓታት ከንታዮም اب يوتيوب كخفلك هلا هذا حدا جزء صبوا إذا خفلك هذا حدا جزء خا صبوا يتخفلن ولا تفيوس بزحخون سلام انتاي عم تمرق حيتات اتاويتات كات صبوا خون ويكا كوغدل ويكورد زقبرو انتايوم نعي يوتيوب بلكا كندي يزخفلني حمشي تخمل سازلنا حتى اما مجرشا كاب يوتيوب اتاوي خا بعلخا مالتي نمعباي ابت يوتيوب اتيخ تصاوتو زلكا تصاوتات ونالو كتغبرو زلكا نغرات አለው بزح سبا يفلطومني لو معلت كلن زين شدشه مستيرات كنغركم سبات متان كفلطو يوتيوبرات كونو زدليو يوتيوبرات متان كونو نزات حستو شير بالواخ قداميت حتى انتي نيرا اب يوتيوب فيديو خصعن مش جمركو ገንዘብ ክፍል ወይ ዩቲዩብ ክፍለኒ ክንደይ ግዜ ወሲድልይ ሕጂ أما مجمرة أنا بيوتيوب فيديو تسعم كله أب 27 جنبت 2022 مجمرة تسعم كوا فيديو دحري قرب بعلتها كتسعين جميرة نعمت ملو بدحري أو قاري سيو 394 أو قاري سيو بدحري أب عامته أب جنبت 2023 لنبسي قاري سيو العالم مالتي بدحري حجي بزي مقرات يوتيوب فيديو خسرحه بزح حسابات اللهم حجة حنتي خلت جميركم لحد قارصكم كاوايك تمهاريو اب عامتو معناتها اب 2023 እንደገና ወርሑ ጉንበት ቻዓተ ጉንበት ዝክራ መጀመሪያ ቪዲዮ ሰሪሐ ኣብ ዩቲዩብ ጽዕናያ ብድሕሪኡ ግን ነብሰይ ከም ዩቲዩበር ፈሊጣ ካብ መጀመሪያ ብጻዕን ኩሉ ግዜ እታ ቪዲዮ እንታይ ትብል ነራ ክትዕወት ተጠንቂቅካ ክትዳለወሎም ዘለካ ሰለስተ ነገራት ያ ትብል ነራ እታ መጀመሪያ ጽዓንኳ ከም ዩቲዩበር ነብሰይ ሓሲበት ጽዓንኳ ማለት እዩ ሕጂ ኣብ ተቀዳሚ ጽዓንኳ ቪዲዮ ከባቢ 4000 ግዜ ተራያ $1 30 سنتيم كاتخفيلا مجمرة تصعنكوا فيديو مالتي قرشين $30 مالتي كندو تخفيلا حجي مجمرة سلازخونت يوتيوب كخفلني اي جمرن دحريو كخفلني مش جمرة سبع سلازرا ايوا يا كوم عينت كفلي تامتيا قرشين $30 مجمرة بسرحكوا فيديو امتيا مالتي يوتيوب انتهي مسفرت مسملاكيو كخفلني جميرو كالايت مستيرك نغراكم يوتيوب ثلاث نغرات انت حدا مالي خاي خفلك تجمر حدا اب channel كا بزح سبسكرايبرز اب حدا عمت شح انت حدا بزيح كلايك تمارو زغباك قطعي اتا channel مش جمركا ولا 10 عمت ولا بكل عمت ولا بحدا معلت بكل ورحي وات ايفر كون خلت غزي جن سبات تدميروم زرايو ساعات نوت فيو سايكونن ساعات 4000 مس زبصح حدا سبري إلكا 5 دقائق حدا سبري إلكا 3 دقائق حدا سبري إلكا 10 دقائق تدميرو 4000 ساعات كبصح خلالو تقدميت نغركم كرايتيريا لا شح سبسكرايبرسون كله خالو غنا بعمت كتكون الله تقدميتي اذا خلايتي اب زخون يخون غزي سالسيتي كوبي رايت وي كامسل دراسي كستات انت زيبلكا تطقم كالو سراح نات كان تحدا خوينو نامنت اوديو دمص تتخليخا خال نغرات قبر تخليخا تحدا كوبي رايت وي كامسل دراسي ايشو زيبلكا وي كست زيبلكا زي عند حدا ديبلكا يوتيوب ايميل صحفلكا كتكفل كتجمر تخليخا مغنياتي يوتيوب نزخفول سبات كمال اوز غبو رقحيتات امالي كالا خبلكا شح سبسكرايبرز اب حدا عمد 4000 واتشينج اورز ويكا سبات ساعات تدميرو استعذبوا ساعات كوبي رايت ايشون يبلكان كتكفل جمري خبلكا كم دي اغير انا كفل جمري يوتيوب مجمرا مسرحكو اب غنبت شعته 2023 او اشتغلت سمن which is كبابي على 27 غنبت
2023 يوتيوب نعي ما تسيدهم لي جميركا أو وش تغلط تسمون نتي يوتيوب كمال أوز جبار وحيتها سلزم ملاكا كتكفل كجمر تخليخا إلهم نتمسرح سيدهم لي تمسرح أركامن نوعي لي يوتيوب فيديو مسرح أقل الكاب اتي متان خوف لغات حالفو زل كاب بروسيس معاد بروسيسي دحر حجي فيديو بزعبو سريح خمتسيه سلمتاي قال رئيسات بزح زخفلو قال رئيسات كأوحد زخفلو حجي كل ما رئيسات حد عينت كفليت أيكون كانت تخفلو يوتيوب فيو ندي زخفل قن كلهم رئيسات سين عملت حنت فيديو سريح كا 100 شح فيو استرخيب كلا حنت قا 5 شح زر خبتم ببينني كتكفل لنس ببينن دلو تقولو بزحي حجي اتي channelات ويكا تقربوا أرئيسات بزعبا فاينانس نتحدى خوينو بزعبا بانك نتحدى خوينو بزعبا investment نتحدى خوينو بزعبا business نتحدى خوينو كومغا بزعبا tech reviews ويكا نابنا technology review نتحدى تقبر كونكا بزعبا technology نتحدى تزارب كونكا بزعبا كمبيوتر بزعبا لابتوب بزعبا تليفون بزعبا كال gadgets نتحدى تزارب كونكا ناتكا channel نتحدى بزعبو خوينو بزعبا insurance تزارب نتحدى كونكا بزعبا لقاح نتحدى تزارب كونكا بزعبا سنة real estate نتحدى ناتكا channel كوينو كوم خاب بزعبا تعنا health and wellness نتحدى تزارب كونكا صبوك فليتي خات خفل سلامتها خاب بزعبا جنزب بزعبا وفري بزعبا business بزعبا real estate بزعبا insurance بزعبا تزارب كل خان متى صبوك تخفل يوتيوب يكون زخف لك انتي دا كم زع عينت حستو زلوهم channelات advertisers بزحهم زهدنو مالت أبكم بزح كرأيهم زدليو ناتهم تحستو نعملت بزعبا تليفون نحدا تزارب كونكا أب channel كخل جزية ويناتكا channel بزعبا تليفونات مزين زلوا حدش انتاي تقمن كم يقولات انتاي كملنا لك تزارب كونكا بعل سامسونج بعل آيفون وأبل بزح advertisement billions of dollars advertisement يزلوا سلازي advertise جبروخا نتهم بزعبا تليفون زقدوس السبات كرأيهم زدليو لذا جنرالي بزعبا جنزب ونحرق بزعبا فاينانس بزعبا بانك نحرق تزارب كونكا بزعبا وفر نحرق تزارب كونكا بزعبا هنسان نحرق كونكا ادفرتايزر سالو بزح باجت زلو ما بزم عود زيو سلازي انتاي بمسارتو يوتيوب ايكون انزخف لكا يوتيوب بتوم ابتنات كا فيديو ادفرتايز قبرو تكالات جيريو كاومي تقرأ يزخف لكا ختم ترداء زلنا يوتيوب ايكون جنزب زخفك انتاي دا ادفرتايز قبرو تكالات هالو رينا مالنا سكيب نبلو بزح جزي حمام رئيس غيث او عخايم دمزو وهنا فيديو ولا مسبلكا مع ادفرتايزمنت يزمصكا سلازي نعنا نتهم يوتيوبرات كابتتهم ادفرتايزمنت يوتيوب زخفلو قال برسنتج قريص يوتيوب زهبنا سلازي ابنات كا فيديو ادفرتايزمنت ندحدا زيلو اي تخفلني خا ابنات كا فيديو ندحدا بزح ادفرتايزمنت ليو بزح تخفل نزي افلطوا اتن ببزح ادفرتايزمنت زلوون وي زغبرات تكالاتكا ناي تكنولوجي تكالات ناي بيزنس تكالات وي بزعبا بيزنس بزعبا بانك بزعبا انفستمنت بزعبا وفر بزعبا لقاح الزاربة كومخا بزعبا تعنا نامنت ميزان ملعال سابليمنت موساد قلقل أبز بزح ادفرتايزمنت اللو بعالم سلازي اتن كمزا عينت تحستو زغربا چانلات بو كفليت هالوا ندحدا انا هيت صانات كوين تحستوها وحد كفليت هالوا ندحدا در في كال مزنقع خوينو وحد كفليت هالوا مالت مسكوم عينت فريات ادفرتايز قبرات زدليات كالا سلازي الله سلازي سلمتاي قال رسات بزح كفليت زغفل مخنياتو ادفرتايزرز نخوما عينت تحستو فيديو ناتهم نبرت كلاليو سلاز داليو مالتي سيمبلي اتم تاسكلكم عودتات بزحم زغفلو بتعم بزح كاب شح فيوس 27 دولار زغفل له 10 دولار زغفل له جن ناتكا كا channel كم زي ما عينت تحستو انترا تبل كوينا وي كاتر خوينا يخا تخفل نتناتكا كفليت زصلوو سلسه رقحيتات الله حاده ناتكا فيديو زرأي لهم هاجرات نابنت اب عاد انجليز اب امريكا اب استراليا ندحدا ناتكا فيديو ترايو وي او ازركوب سبات نتناتكا فيديو زريو خوينم بزح تخفليخا او بزحات تكالات الله ادفرتايزمنت زغبرا بزحات عبيت تكالات الله ادفرتايزمنت باجت زلوان اب ايثيوبيا اب يوغندا اب بعل كينيا اب كوما هاجراتني افريقيا ندحدا خوينن او ولا 100 شح فيوس رخب اب بعل امريكا بعل يوكي اب بعل استراليا خام سوسا 7 شح فيوس ترخيبكا ناي بعل استراليا زياده تكفل تخليخا او زلوا تكالات بزح ادفرتايزمنت سلاز غبره ابنات كا فيديو بزح كفليتين زخفلا ناتن ادفرتايزمنت ناتن موعمتان كرئ سيمبلي
ስለዚህ ቪውስ ረኺቡ ማለት ጽቡቕ ክፍሊት ረኺቡ ናይ ግድና ይኮን ኣበዩ ተራእዩ ገዳሲ ንኣብነት ኣነ ዝሰርሖ ስራሕ እንድሕዳ ኣብ ኡጋንዳ ጥራሕ ብዙሕ ሰብ ዝሪኦ ኮይኑ ኣብ ኤውሮጳን ኣብ ኣሜሪካን ኣብ ኣውስትራልያ እንድሕዳ ብዙሕ ሰብ ዘይሪኦ ኮይኑ ክፍሊተይ ክጎድል ይኽእል እዩ ንውሓት ናይ ቪድዮኻ ኸማን ነቲ ክፍሊትካ ፀልዎ እዩ ቪድዮኻ ሓፃር እንድሕዳ ኮይና ኣብኡን ውሑዳት ኣድቨርታይዝመንት ወይ ከዓ ውሑዳት ምውዕዋዕ እዩ ዝግበር ውሑድ ክፍሊት ኢኻ ትኽፈል ከምኡ ኸ ወቕቲ እውን ፀልዩ ኣብ ወርሓት ታሕሳስን ኣብ ሕዳርን ወይ ከዓ ኣብ ሕዳርን ኣብ ታሕሳስን ብዙሕ ፅቡቕ ክትክፈል ትኽእል ኢኻ ኣብኡ ብዙሓት ትካላት ኣድቨርታይዝ ዝገብራሉ ግዜ ስለ ዝኾነ ምስ ክሪስማስ ምስ ሓድሽ ዓመትን እናቃረበ ዝኸደሉ ግዜ ሰባት ስለ ዝሽምቱ ሸመቲ መታን ክረኽባ ኢለን ትካላትካ ኣብ ዩቲዩብ ብዙሕ ኣድቨርታይዝመንት ስለ ዝገብራ ኣብ ሕዳርን ኣብ ታሕሳስን ፅቡቕ ኣታዊ ዩቲዩብ ንገብረሉ ግዜ ነዚኦም ፍለጡ ካልእ ንዓይ ዩቲዩብ ልክዕ ክንደይ ዝኸፍለኒ እታ ቀምዲቑም ነገር ኣብኣ እንድያ ሓቀይ ሕጂ በዞም ኣቐዲመ ዝገለፅኩም ረቑሒታት ዝፅለዩ ናተይ ክፍሊት ናይ ነብሰ ወከፍ ዩቲዩበር ክፍሊትካ ብኡ ምፅለዩ ግን ዩቲዩብ ብሽሕ ቪውስ እዩ ዝኸፍለካ ሽሕ ቪውስ ክንዲዚኣ ክፍሊት ኢኻ ትኽፈል እዩ ዝብለካ ከምኡ ዝግብለና ስለዚ ሓደ ግዜ ሽሕ ቪውስ ንሕዳ ተራእይካ $2 ጥራሕ ከፍለካ ይኸፍለኒ ሓደ ግዜ ኻ ሽሕ ቪውስ ንሕዳ ተራእዩ $7 ትኽፈል ናትካ ተዓዘብቲ ኣበዮም ወሰንቲያ እቶም ሽሕ ቪውስ ዝገበሩልካ እንድሕዳ ኣብ ገለ ሃገራት ኣብተን ብዙሕ ኣድቨርታይዝመንት ዘይግብርለን ድኻታት ሃገራት ኮይነን ሽሕ ቪውስ ዋላ ተረኸብካ $2 ወይ $1 ክትረክብ ትኽእል ኢኻ ኣብ ገለገለ ሃገራት እንድሕዳ ኮይነን ከዓ ማለት ንኣብነት ኣብ ዩኤስ ኣብ ዩኬ ኣብ ሕቡራት መንግስታት ኣሜሪካን ኣብ ዓባይ ብሪጣንያን ከምኡ ከዓ ኣብ ኣውስትራልያን መብዛሕትአን ሃገራት ኤውሮጳን እንድሕዳ ናትካ ቪውስ ወይ ከዓ ናትካ ቪድዮ ተራእዩ ግን ዓብውን ክኸውን ይኽእል እዩ ስለዚ ኣቨሬጅ ሓደ ግዜ 2 ከፍለካ ሓደ ግዜ 7 ከፍለካ ባዕልኹም ደሚርኩም ረኣይዎ ስክሮል ግበርዎ ሕጂ ናተይ ቪድዮ ክንደይ ቪውስ ረኺበን ኣቨሬጅ ውሰዱ ተዋሓደት 2 ተበዝሕትካ 7 ክበርዋ ናትኩም ገምጋም ውሰዱ እዚኣ ካልኩሌሽን ቀላል ነገር እያ መቸም ኩላና ሰሪሕና ክንበልዕታ ኢና ስለዚ ሓደ ግዜ ፅቡቕ ዝኽፈለካ ኣጋጣሚታት ኣሎ ኣበዮም ናትካ ቪወርስ ወይ ከዓ ተዓዘብቲ ክንደያ ርኑሓት ናይታ ቪድዮኻ መዓሲ ወቕቲ ናብ ግምት ብምእታው ፅቡቕ ትኽፈለሎ ሓደ ግዜ 100,000 200,000 150,000 ገለ ቪውስ ረኺብካ ከዓ ውሑድ ትኽፈለሉ እውን ኣሎ በዚ ረቑሒታት ስለ ድፅሎ ማለት እዩ ካልእ ብተወሳኺ ከም መቕሸሽ ማለት እዩ ነቲ ዩቲዩብ ዝኸፍለካ ኣከፋፍላ እዚኣን ዩቲዩበርስ ክትጠቅም ትኽእል እያ ባዕልኻ ከተብዝሖ ትኽእል ኢኻ ከተውሕዶ እውን ትኽእል ኢኻ እንታ ዘይትፈልጥ ኮንካ ሕጂ ረኣዩ ዝኾነ ትኾን ቪድዮ ምስ ጀመርካያ ፕሌይ ምስ በልካያ ማዓት ኣድቨርታይዝመንት ማዓት መውዕዋዕ ይድመፅእ ዓቕልኻ ደፅብብ ሽዑ ጅምር ምስ በልካያ ድሕሪ ገለ ደቓኢቕካ ካልእ መውዕዋዕ መፅእ ሕጂ ነቲ ኣብ ዩቲዩብካ ዝረአ ኣድቨርታይዝመንት ባዕልኻ ከተብዝሖ ትኽእል ኢኻ ኣብ ክንዲ ደቂቕ ኣድቨርታይዝመንት ትግበር ክፍሎ ትኽእል ኢኻ ንዩቲዩብ ኣብ ክንዲ ደቂቕ ኣድቨርታይዝመንት ኣብ ክንዲ ደቂቕ ኣድቨርታይዝመንት ኣብ ክንዲ ደቂቕ ኣድቨርታይዝመንት ዳልካ ብብዙሕ ክትመርሖ ትኽእል ኢኻ ንዩቲዩብ ባዕልኻ ኣውቶማቲክ ግበሮኻ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ብዙሕ ሰብ ነቲ ዩቲዩበራት ብፍላይ ቪድዮ ምስ ሰርሑ ባዕሊ ዩቲዩብ ኣድቨርታይዝመንት ክንደይ ክንሰርዕ ዝብል ግን ባዕልኻ ኣብ ክንዲ ኢንተርቫል ግበሮ ክትብሎ ትኽእል ኢኻ ዘይክገብሮ ክእል እዩ ግን ከዓ ክገብሮ ክእል እዩ ሕጂ እንድሕዳ ኣብዚሕካዮ ኣድቨርታይዝመንት ኣብቲ ናትካ ቪድዮ ብዙሕ ኮሚሽን ክትረክብ ትኽእል ኢኻ እንድሕዳ ባዕልኻ ዩቲዩብ ኣውቶማቲካሊ ባዕልኻ ስርሕዮ ተልካ ኢኻ ባዕል ስርሕዮ እውን ክኸፍለካ ክእል እዩ ስለዚ ማንዋሊ ወይ ከዓ ባዕልኻ ኣብ ቪድዮኻ ዝረአ ብዙሕ ኣድቨርታይዝመንት ብምብዛሕ ዩቲዩብ ዝኸፍለካ ኮሚሽን ከተብዝሖ ትኽእል ኢኻ ዩቲዩብ ብገንዘብ ጥራሕ ትመን ስራሕ ኣይኮነን ንፈልጦ ዩቲዩብ ዓብዪ ፃዕሪ ዝሓትት ስራሕ እዩ ፅዒርካ ሰሪሕካ ከዓ ብዙሕ ሰብ ይምርቐካ ገለ ሰብ ከዓ ዝፀርፈካ ዝረግመካ ሰብ መዓት ብዙሕ እዩ ከም ካልእ ስራሕ ኣይኮነን ካልእ ክሰርሕ ትኽእል ኢኻ ፅሬት ክሰርሕ ትኽእል ኢንጂነሪንግ ክሰርሕ ትኽእል ገለ ክሰርሕ ትኽእል ተወደቕካ ፅቡቕ ተዓወትካ ፅቡቕ ካብ ክልቲኡ ክትምሃር ትኽእል ኢኻ ዩቲዩብ ግን ሰሪሕካ ብገዛእ ስራሕካ ሰባት ሽምካ ዝኽፍሉ ኣጋጣሚ ብዙሕ እዩ ዘሎ ስለዚ እንድሕር ደኣ ናይ ሰባት ዳውን ክገብሩካ ከሎ ኣዝኻ ትግደስ እሞ ዝሕመካን ኮይኑ ኣብ ዩቲዩብ ዘይምእታው ግን ሰብ ኣብ ዩቲዩብ ክፀርፈካ ከሎስ ንዓኻ ኮነን ፀርፈካ ነብሱ ይፀርፍ ምክንያቱ ሰብ መንነቱ እዩ ዝገልፅ ኣብ ዝኾነ ኣጋጣሚ ዕድል ረክብ ክርዳእ ፍትን
ምርዳእ ጻንኻ ክጸርፍ ፍትን ድሕሪ ነዚያ ክትጸራት ክእል ኮንካ ዩቲዩብ ብጀካት ዩቲዩብ ዝኸፍለካ ዓይነት ክፍሊት ብማዕለያ ዘይብሉ ካልእ መንገድታት ብብዙሕ መንገድታት ድሕሪ ሕጂ ክጠቕሲ ከመይ ጌርካ ካብ ዩቲዩብ ብዙሕ ኣታዊ ክትረክብ ከም ትኽእል ብብዙሕ መንገድታት ኣታዊ ክትገብረሉ ትኽእል ኣዝዩ ብዘይ ዝኾነ ይኹን ገንዘብ ወፍሪ ክትጅምረሉ ትኽእል ዓብ ስራሕ እዩ ብብዙሕ መንገዲ ኣነ ብጀካቲ ዩቲዩብ ዝህበኒ ክፍሊት ببزح من قد أتاوز قبل ببزح بعب من قد كم يجركم بجكاتي يوتيوب زخفلكم كفليت بخالق من قدي ببزح أتاوز قبل تدخلوا تحرجون حزي خمسة تتطقم سبتاش قرالو كاوي يكون نزوسد كابيت في زوسد بحوالي نغانا عبخا بغومي إلو معلتي نزي يوتيوب نعاي برقز كندا يزخفلني زبلحتو كبرهز مزاخو قبل ما تسمع التات بخالة عسى رغبنا. تشاو.